السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. كيف ديما معكم هشام من قناه هشام سكولن للفيزياء والكيمياء. اذا اليوم مع ليكزارسيس نيميرو 3 اللي هو كيهم الشيمي، بلو بريسيزامون لي رياكسيون اسيدو بازيك. دونك هذا التمرين هذا هو ماخوذ من الناسيونال ديال 2018، الدوره العاديه مسلك بي سي. بطبيعه الحال حتى مسلك اس في تي ومسلك سيونس مات يقدروا يتبعوا معنا. اذا للاشاره هذا الدرس هذا هو اهم درس في هذه الدوره وفي هذا الباك كله، لانه كيتحط بزاف لي كونكور، يعني المباريات ديال لي زيكول سوبيريور راهم كتلقاوهم بزاف، سورتو اللي غيدوز الميديسين، فهو خاصو يكون شاد هذا الدرس هذا مزيان. اذا التمرين هو هذا، غنخلي لكم في ديسكريبسيون بطبيعه الحال. دونك الا بغيتو تشوفوا هذا الحل ديال هذا التمرين هذا خليكم معنا. Alors, toutes les mesures effectuées, etc. Donc, l'acide lactique. Alors, هذا l'acide lactique بلا ما يعني تركزوا معاه مزيان، فهو غنرمزوا ليه هو ان اسيد اللي غنرمزوا ليه ب AH A-. صافي هادشي اللي كاين، هذا اللي تعرفوا فقط. إذا لا باز ديالو كونجوغي سي A-. La constante d'acidité du couple AH A-, c'est Ka كتساوي 10 à la puissance moins 3,9. Les ondes de virage, etc. Alors, بالنسبة les questions, alors, on dose le volume VA d'une solution aqueuse d'acide lactique AH de concentration molaire CA par une solution aqueuse d'hydroxyde de sodium de concentration molaire CB. Alors, l'hydroxyde de sodium ما عطاوش لنا في التمرين شنو كيعني، ولكن ضروري خاصك تكون عارفو اللي هو NaOH، خاصك نسالي. En suivant les variations du pH du mélange réactionnel en fonction du volume versé de la solution. إذا هو هذا le pH en fonction du volume VB. La courbe اللي هي اللي شفناها دابا. Donc la première question, écrire l'équation de la réaction de dosage. Alors 1,1. Donc la réaction. Alors شكون qui a réagi؟ اللي réagit، ce qui a réagi هو ال AH اللي هو l'acide. Alors réagit مع ال NaOH. Alors بالنسبة ل NaOH ف Na plus le H en moins. Alors le Na plus c'est un ion inactif غير نشيط أو لا ion spectateur. Donc le H en moins هو اللي غيتفاعل، ce qui va entrer en réaction avec le AH, l'acide, c'est le H en moins. Alors la H en moins c'est l'écriture يعني اللي هي correcte à 100%، ولكن إلا درتي OH moins ماشي مشكل. دونك هنايا درنا اون سول فلاش، علاش؟ لأن قال لك réaction de dosage. Donc une fois كيقول لك dosage, l'une des caractéristiques ديال le dosage c'est quoi؟ C'est qui est une réaction totale. Donc هنايا le conjugué de AH c'est A-, يعني المرافق ديالو هو A-، et le conjugué alors هادي acide هادي باز. دونك هادي باز خاصها تكون اسيد اللي هي الاش 2، وهكذا كتاخذ 0.5 بوين في يعني même pas une minute. Deuxième question, déterminer les coordonnées VBE et PHE du point d'équivalence. Alors question 2 غنمشيو la courbe. Alors la courbe كيعطيك deux tangentes، وحده avant l'équivalence avant يعني l'équivalence وحده après. دونك شنو كدير نتايا؟ لا perpendiculaire على هاد les deux droites. دونك perpendiculaire سوا ديرها هنا سوا هنا فين ما درتيها ما كاينش المشكل. الوغ هنا نديروها بحال هكذا باغ اكزومبل هكذا. دابا شنو كدير؟ خاصك دير النص، يعني لو ميليو ديالو، خاص tu dois préciser le milieu ودير واحد لا بيربونديكولير على هاد لا سيغمون هادي، لو سيغمون هادي. الوغ غنمشيو دابا نديرو اون اوتر droite، ولكن افون سا خاصنا نديرو بعدا لا ريغل. دونك ضروري خاصنا لا ريغل. الوغ كيف ما كتلاحظوا هنايا عندي انايا 3 سنتيمتر، دونك غناخد لو ميليو ديالهم. دونك لو ميليو ديالهم 1,5
دونك تقريبا هنايا وغندير لا بيربونديكولار. الوغ لانترسيكسيون افيك هاد لي دو دغوات هادو مع لا كورب دو دوزاج فهي اللي كتعطيني البوان ديكيفالونس اللي هي هادي. دونك تقريبا هذه هي 8 في البي اج و 10 في الفوليوم. Alors هنايا tout simplement je vais écrire alors 1 2 d'après la courbe PHE كتساوي 8 et le volume VBE فهو كيساوي 10 la puissance 10 millilitres عفوا. Donc وهنا كتاخد 0.5 une autre un autre demi-point. Donc calculer la concentration CA de la solution SA. alors هاد السؤال هذا بلا ما تبقاو تفكروا فيه بزاف. علاش؟ لان في البكالوريا ما كيعطيوكمش هنايا ما كيكونش لي كوفيسيون ستوكيومتريك دونك ما عندكمش مشكل. alors هنايا غدير 1 3 وغدير CA فوا VA فهي كتساوي CB فوا VB ومنه فإن CA كتساوي شحال؟ هي CB فوا VB divisé par VA. دونك دابا غيبقى لنا الحساب CA كتساوي. alors نشوفوا les données. pour CB c'est 3 10 à la puissance moins 2, pour VA c'est 15 millilitres. alors 15 millilitres وهنا هاد VA عفوا هنا 15 مليلتر ماشي هادي وهنا كان لينا خاصنا نديرو VBE. alors VBE دونك بالنسبة الVBE هي 10 ولتحت VA اللي هي 15. alors هنايا سي با لا بين دو يعني كونفيرتير الليتر. علاش؟ لانهم غيتختزلوا. alors هذا CA غيساوي دونك غنشوفو calculatrice qu'est-ce qui va décider. alors 3 10 la puissance moins 2 نضربها في 10 قسمة على 15 هي 0.02. دونك هنايا غنديرو 0.02 مول par litre. parfait. وهكذا كتكون تقريبا وصلتي للفينال. donc choisir en justifiant la réponse l'indicateur coloré adéquat pour repérer l'équivalence. بطبيعة الحال هنايا كنعرفوا هذا السؤال هذا هو انه خاصها تكون البوان ديكيفالونس اللي يعني البي اش ديالها خاص يكون يعني انكلو في لا زون دو فيراج. عندنا 8 دونك 8 الا لاحظتوا هنايا غير يعني غتلقاو انها داخله في هاد لا زون دو فيراج دو روج دو كريزول. alors c'est 1-4. اذا دابا غنشوفوا اخر سؤال وهو اللي هو اهم سؤال. دونك هذا السؤال هذا كيتعطى يعني différentes formes. alors il faut préciser que يعني il y a qu'une seule يعني méthode de le résoudre ولكن la forme راها كتغير يعني parfois كيقول لك حسب هذا le rapport etc. المهم alors trouver le rapport A- على l'AH donc la base sur l'acide à l'ajout du volume VB puis déduire l'espèce chimique prédominante AH ou la A-. donc هاد لو رابور هذا فإلا بقيتو عاقلين فلقيناه في واحد لا غولاسيون اللي خاصك ما تنساهاش وغتخدم بها بزاف اللي هي بي اش كتساوي بي كا ا بلس لوغ ديال القاعدة لا باز سور لاسيد اللي هو ال AH. دونك بيان سور d'un simple calcul غنلقاو ان البي اش موان بي كا ا كيساوي هو
log ديال le rapport qui nous intéresse. Parfait. Alors d'abord, il suffit de déterminer pH ou déterminer le pKa. Donc هنايا إلا جينا نكملو غنديرو الديسيمال، غنديرو 10 لا بويسونس log décimal، دونك غنحيدوه ب 10 لا بويسونس. دونك شنو غيوقع لينا؟ غتبقى لينا لو رابور كيساوي هو 10 لا بويسونس alors pH moins pKa. Donc c'est l'expression finale. Alors d'abord بالنسبة ل pKa، donc on sait que pKa كتساوي moins log ديال Ka. Ka, la constante d'acidité qu'on n'a pas utilisée durant tout l'exercice. Donc هنايا عندنا Ka كتساوي 10 la puissance moins 3,9. alors إلا درنا log ديالها moins log ديالها فغتعطينا tout simplement pKa كتساوي هي 3,9 et pH كيساوي à l'ajout de VB كتساوي 10 مليلتر. دونك هنايا اشنو غنديرو؟ بالنسبه للبي اش عاطينا لو فوليوم، حيت حنايا دابا خاصنا البي اش باش نحسبو. الوغ هما عاطينا لو فوليوم اللي هو 10 مليلتر. الا مشينا رجعنا هنا غنلقاو ان 10 راها il convient 8 في البي اش. صافي، دونك هذه درناها ديتيرميناها ب لو بوين ديكيفالون. دونك هنايا بي اش غيكون 8. إلا فيرسينا 8 فالسميتو غيكون هو 4 كيلكو شوز. دونك هنايا هي 8، يعني هذا نقدروا دابا نحسبوه. دونك غتكون عندنا ا موان سور لاج كتساوي الوغ هي 10 لا بويسونس 8 موان 3,9. on fait appel à notre calculatrice. donc غنديرو 10 à la puissance alors 8 moins 3,9. 8 moins 3,9 هي 4,1. اللي درنا اونطري غتعطينا 12589. الى شويه فاسيليناها غتكون هي 12,59 10 لا بويسونس 3 اللي هي 1,259 10 لا بويسونس 4. غنقول لكم علاش درت هكذا. الوغ هاد النسبه هادي 1 دونك هي اكبر من 1. صافي، يعني اكبر من 1. الوغ هنايا شنو كنديرو؟ هنايا في هاد السؤال هاد لو رابور هذا باش كنعرفوا ليسبيس بريدومينونت كنشوفوا لو رابور اش ا موان اش كيفاش داير مع لو نومبر 1، واش كبر ولا صغر. اذا الا كان كبر بحال هاد الحاله اللي عندنا فلاسيد لا باز كتكون بريدومينونت، يعني ا موان كتكون كبر من ا اش. دونك من هاد العلاقه هذه فغنلقاو ان ا موان supérieur strictement à H. Donc la base est prédominante. Alors كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا مزيان من هذا التمرين هذا. نتمنى انكم تعاودوا تخدموه. غنخلي لكم في لا ديسكريبسيون s'il y a quelque chose يعني quelques questions des remarques ou quelque chose comme ça فتقدروا تخلوها في لا ديسكريبسيون تحت. وحتى الا كان عندكم اون سوجيسيون على شي اكزرسيس او لا شي ناسيونال بغيتو نخدموه خلوه ليا في لا باج فيسبوك ديالي اللي غتلقاوها حتى هي في لا ديسكريبسيون. وشكرا.